السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دابل الفا فيديو جديد على شين كوميرسيال نوليدج. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نطرقوا لو موديل ديال لو مانجمنت دو لا فورس دي فونت. هذا الموديل هذا اللي كيكون بطبيعة الحال لي دوزيام اني دو كوميرس. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا البروميير بارتي في هذا الموديل هذا واللي غادي نتعرفوا فيه على لا ديفينيسيون ديال لا فورس دي فونت. غادي نشوفوا اوسي لا ديفينيسيون ديال لو مانجمنت دو لا فورس دي فونت، شنو كنقصدوا بلو مانجمنت دو لا فورس دي فونت اون جينيرال. اي اوسي غادي نشوفوا لا كومبوزيسيون دو لا فورس دي فونت، يعني مناش كتكون هاد لا فورس دي فونت لي كومبوزون اللي فيها، العناصر اللي فيها شكون هما. وبطبيعه الحال ملي غنتعرفوا عليهم غادي نشوفوا لي ميسيون ديالهم شنو هما، شنو كيحاولوا يديروا ولا شنو كيزيدوا كافالو اجوتي لونتربريز هاد لي كومبوزون هادو. وعلى بركه الله اول حاجه عندنا كنتسائلوا بطبيعه الحال كيسكون ان فورس دي فونت. لا فورس دي فونت حنا غادي نقراو هذا الدرس هذا الموديل سميتو لا فورس دي فونت. شنو كنعنيو بهاد لا فورس دي فونت؟ هادشي اللي غادي نحاولوا نتناولوا في لا ديفينيسيون ديالنا. كيقولوا لنا بان لا فورس دي فونت regroupe l'ensemble du personnel qui a pour mission de prospecter, la prospection اللي كنا déjà قرينا في première année, visiter et contacter les clients actuels et potentiels afin de réaliser des ventes. La force des ventes كتجمع لنا الناس اللي خدامين في لونتربريز. هذيك فكرة أساسية. إلا جينا بغينا نردوها يعني نتعمقوا في هذه الفكرة، فإن لا فورس دي فونت كتجمع لنا جميع الناس اللي عندهم واحد الهدف ديال لا بروسبكسيون. لا بروسبكسيون اللي ما عرفهاش هي لا ريشيرش دي كليونتيل، الكونتاكتمون دي كليونتيل، كيفاش داك لي كليون يجيو يفيزيتيونا لونتربريز ديالنا. بون لا فورس دي فونت كتجمع لنا جميع الناس اللي خدامين. باغ اكزومبل كنعرفوا بان لي زونتربريز كتلقاو فيهم دي سكرتير. الناس غادي يقولوا لي سكرتير ما عندناش علاش نجمعوهم. لا، لي سكرتير كاملين كندخلوهم لان داك لا سكرتير ولا داك السكرتير فاش غادي يدير لنا واحد لا دات فيها مثلا واحد الريونيون، واحد لا دات فيها واحد الرونديفو مع واحد كليون، فانه كيساهم لنا في لا بروسبكسيون، كيساهم لنا في داك لا فيزيت ديال داك الكليون، كيساهم لنا في الكونتاكت ديال الكليون، سوا ان كليون اكطويل اللي ديجا عندنا مع الكونتاكت كيتعامل معنا، سوا ان كليون بوتونسييل اللي غادي نتوقعوه بانه يقدر يجي فيما بعد. afin de réaliser des ventes، يعني ان لا فورس دي فونت كتجمع لنا داك لونسومبل ديال لي بيرسون، لونسومبل ديال لي كوميرسيال اللي عندهم واحد لو بيت انه يديروا لا بروسبكسيون، فاش في الاخير نرياليزيو دي فونت، فاش الاخير نبيعوا لو برودوي ديالنا ولا نبيعوا السيرفيس ديالنا ونرياليزيو ان بينيفيس. هذه هي لا فورس دي فونت. اوترومون دي واحد التعريف اخر بسيط كثر منه، سي لونسومبل دو بيرسونيل كوميرسيال كيجمعوا لنا لي كوميرسيال شارجي de la vente et de la stimulation de la clientèle. هي باش ناتيريو لي كليون ديالنا، كنحسبوا لي فيزيت ديال لي كليون ديالنا، شحال كونتاكتينا ديال لي كليون ديالنا، لا بروسبكسيون اون جينيرال، اي اوسي الهدف اللي هو اساسي يعني نبيعوا لا فونت ونحققوا واحد لو بينيفيس. هذه كفكره شنو هي لا فورس دي فونت. لا فورس دي فونت مجموعه من الناس اللي كيكونوا في لونتربريز، يمكن يكونوا دي ريسبونسابل دي فوندور، باش كيديروا لنا داك لي ريسبونسابل كيعطيو دي بلان دي اوبجيكتيف، كيعطيهم داك لي فوندور. وهادشي اللي غادي نكتشفوا بطبيعه الحال في هذا الدرس ديالنا. هذه كفكره كنظن واضحه لا فورس دي فوند. ندخلوا دابا نشوفوا كيسكين اون مانجمنت دو فورس دو فوند. كان مانجمنت دو لا فورس دو فوند. كنعرفوا بان مانجمنت هي الكونترول، نجيري بشي حاجه حنا غادي نتعمقوا فيها ونعرفوها مزيان. il consiste à gérer l'équipe commerciale en mettant en place une politique de recrutement, formation, rémunération et motivation. 4 ديال الكلمات مهمين بزاف غنطرقوا لهم فيما في فيديوهات اللي ماجي ان شاء الله. طبيعه الحال غادي يكونوا من بعد هاد لي فيديو هادو لانهم مهمين بزاف. ريكروتمون كنعرفوا بانها التوظيف، ولكن كاين بزاف لا فورس دي فونت. لا فورماسيون اوسي، ريمونيراسيون يعني غادي نطرقوا لي تيب دو سالير، كاين لو فيكس، لي كوميسيون، لو سالير افيك لي بريم، لي موتيفاسيون بطبيعه الحال اللي هي لانيماسيون اللي كيحفزوا لي فوندور ديالنا. Et après, on a contrôlé de l'activité de la force des ventes. La force des ventes, c'est le management de la force des ventes. Il qui fait que les responsables qui gèrent l'équipe commerciale, qui fait que les responsables qui contrôlent l'équipe commerciale, qui fait que le chef de produit qui contrôle les produits anciens et nouveaux.
لو مانجمنت يعني كان ماناجي واحد الحاجه، كان جيري واحد الحاجه، لي ريسبونسابل كيجيريو داك ليكيب ديالهم، وليكيب ثاني كيجيريو لي فوندور، وهي غدا. هذه هي لو مانجمنت دو لا فورس دو فونت. بون، شفنا لو مانجمنت دو لا فورس دو فونت، عرفنا بان لا فورس دو فونت هي لونسومبل دي بيرسون commerciales, l'ensemble des commerciales qui ont une mission de prospecter, de contacter un client, de visiter aussi des clients. بطبيعة الحال باش يحققوا لنا واحد البينيفيس. اليوم غادي نشوفوا لا كومبوزيسيون دو لا فورس دي فونت، مناش كتكون هاد لا فورس دي فونت، شنو هما العناصر اللي في هاد لا فورس دي فونت. بون، عندنا دو تيب مهمين. بريميرمون عندنا لي ريسبونسابل كوميرسيو. لي ريسبونسابل كوميرسيو من الاسم يعني باينه، واحد السيد ريسبونسابل، واحد ليكيب اللي هي ريسبونسابل. داكشي كيجيب واحد الترتيب ديسوندو، يعني هو جاي هو هابط. بريميرمون عندنا لو ديريكتور كوميرسيال. لو ديريكتور كوميرسيال هو داك السيد بكل سهوله، هو داك السيد اللي كدوز عليه يدو شاك اكسيون، هو اللي كيكوردوني لنا ويكونترولي لنا ويورغانيزي لنا لي زاكسيون كاملين، وهو نفسه اللي كيديفيني لنا لي بوليتيك كوميرسيال. لي 4 بي اللي عقلتو عليهم قريناهم العام اللي فات ودرنا عليهم دي فيديو في لو ماركتين. لا بوليتيك بري، برودوي، ديستريبيسيون اي بلاس. سي بون، هذا لو ديريكتور كوميرسيال، يعني هو اللي كيكوردوني لنا شاك اكسيون. سي بون. عندنا دوزيامون لو شيف دو برودوي. هذا لو شيف دو برودوي هذا هو اللي كيدير لنا لادابتاسيون دي برودوي اونسيان et des produits nouveaux. les produits كيشوف لنا لي برودوي شحال بقاو لنا من لي برودوي القدامين، وشحال عندنا من لي برودوي اللي داخلين، ولا شحال جايين وشحال خصنا نبيعو. يعني هو كيكونترولي لنا فيما يخص البرودوي. سي بون. عندنا ثاني لو ريسبونسابل دي فونت. هذا لو ريسبونسابل دي فونت هو الشيف د ليكيب دي فونت. كما قلت لكم هادشي جاي بواحد المانيير ديسوندون، جاي واحد كيعطي الاوامر لواحد. هاد لو ريسبونسابل دي فونت هو السيد اللي يمكن نقولوا كيعطينا البلان بور رياليزي دي زوبجيكتيف، هو اللي كيعطي لي فوندور يرياليزيو دي زوبجيكتيف، وهو اللي كيتابع لنا لاكتيفيتي دي فونت، لي زاكتيفيتي اون جينيرال ديال لي فوندور. يعني هو اللي كيعطينا البلان، هو اللي كيجيري لنا داك لي زوبجيكتيف، كيفاش كل فوندور خصو يوصل لهم. هادشي بطبيعة الحال ملي كيجي الامر بطبيعة الحال من لو شيف دو برودوي، ملي كنشوفو لي برودوي من بعد ما كيعطينا هاد السيد هذا لي زوبجيكتيف والبلان، كاين واحد اخر كيجي هو الانسبيكتور دي فونت. كنعرفوا لي انسبيكتور ولا لي سوبرفيزور، المهمه ديالهم هما المراقبه. بطبيعة الحال هاد لي انسبيكتور دو فونت الا سير لو كونترول، هما اللي كيكونتروليو لنا ويراقبوا لنا لي فوندور، وكيراقبوا لنا كيفاش داك لي بلان غادي، لي زوبجيكتيف واش هما هادوك، كيراقبوا لنا اوسي لا فورماسيون دي فوندور. هذا فيما يخص لي ريسبونسابل. يعني الديريكتور كما قلنا انه هو اللي كيديفيني لنا لي 4 بي، هو اللي كيكوردوني شاك اكسيون كدوز تحت يدو. ابري شيف برودوي اللي كيدير لنا لادابتاسيون ديال البرودوي، دي برودوي اونسيان دي برودوي نوفو اللي كاينين ولا اللي داخلين. لو ريسبونسابل دي فونت هو الشيف ديكيب، وهو اللي كيعطينا البلان ديال لوبجيكتيف باش نرياليزي واحد لي فونت ولا واحد البينيفيس. ابري الانسبيكتور اللي كيكونترولي لنا عفوا اي كيشوف لنا لي فورماسيون ديال لي فوندور. هذا فيما يخص لي ريسبونسابل. لو دوزيام تيب عندنا لي فوندور اللي هما لي كوميرسيال، كيقولوا لنا سولون لا سيركونستانس، على حسب القدره ديال لونتربريز، لا فورس دو فونت دون انتربريز بو كومبروندر. على حسب كل انتربريز شنو يمكن لها تكون فهاد لا فورس دو فونت ديالها. عندنا لي ريبريزونطون سالاريي في ار بي. هاد لي في ار بي فايتين شفتهم بطبيعه الحال العام اللي فات. سو سون دو اف دي ار، يمكن نقولوا ديليغي. وغادي نشوفوا بطبيعه الحال في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله، غادي نشوفوا لي زافونتاج لي زانكونفينيون ديالهم بارابور دي اف دي ار، دي فورس دي فونت بروبر. مالنا لي في ار بي ولا لي فواياجور ريبريزونطون بلاسي هما يمكن نقولوا دي زانترميديير كي انترفونون يعني كيدخلوا لنا في لا ديستريبيسيون دي برودوي. يعني هما كيجيو دي برودوي دي فوندور ماشي في لونتربريز، ولكن كيجيو زايدين، يعني دي زانترميديير كيساهموا لنا في لا ديستريبيسيون ديال لي برودوي. علاش اون ريشيرشون يمكن نقولوا اون ريشيرشون ان كليونتيل بور اون انتربريز، وبالتالي هما كيساهموا لنا باش لونتربريز اتيري لي كليون، تلقى لي كليون، تريشيرشي على لي كليون. هما دي زونتربريز ما داخلينش في
structure de l'entreprise يعني ماشي des forces de vente propres ولكن ce sont des forces de vente déléguées voyageurs représentants placés غادي نشوفهم بطبيعة الحال في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله. هادو ماشي دي فوندور اللي هما مرسمين معنا بهذه الطريقه هذه ولكن دي فوندور كي ياريف كيجيونا من لي زونتربريز اخرين. Après, qui nous dit que le représentant salarié exerce la fonction de représentant de commerce de façon exclusive et constate pour le compte de leur employeur. يعني هما هاد لي فونكسيون ديال لا فونكسيون ديال هاد لي ريبريزونطون دو كوميرس هما عندهم واحد لا فاصون اكسكلوزيف كيخدموا بواحد الشكل حصري ولكن لي فون ديالهم المبيعات ديالهم كتكون بحال لي زوتر امبلويور بحال لي فوندور اخرين وكتكون متناسقه يعني متناسقه مع لي زوتر فوندور اللي ديجا هما في لونتربريز سي بون. هاد لي فوندور ما مرسمينش ولكن كيكونوا المبيعات ديالهم بحال الناس اللي مرسمين وكيجيو باش كيريشيرشيو لي كليونتيل لونتربريز. هادي كفكره واضحه. ندوزو دابا نشوفو لي ميسيون دان ديريكتور بعد ما شفنا هاد بان لي كومبوزون كاين لي ديريكتور كاين لي فوندور. دابا غادي نشوفو لي ميسيون ديال هاد لي ديريكتور. سبق لنا قلنا بان لو ديريكتور هو سيدي اللي كيديفيني لنا لو 4 بي لي 4 بي او سي اللي كيكوردوني شاك اكسيون كلشي كيدوز على يدو. وبطبيعه الحال من بين لي زوبجيكتيف عندنا هنايا لي ميسيون عفوا ديالو عندنا ديفينير لا استراتيجي 4 بي اللي قريناهم. لو 4 بي عندنا برودكت برايس le prix, produit, distribution, place. C'est bon? Qui définit les idées, qui doit aider chaque action et des objectifs stratégiques de l'entreprise. Qui définit les stratégies en fonction des objectifs. يعني كيحاول يحطهم لنا في des objectifs على شكل des objectifs على شكل واحد الأهداف اللي خص l'équipe ديالو توصل لهم. C'est bon. Après, on a analyse des résultats commerciaux de l'entreprise. Ou c'est lui qui analyse les résultats ou qui joue les vendeurs داروا لنا واحد البروسبكسيون جابوا لنا دي كليونتيل واش عندنا دي فيزيت واش دخلنا واحد لو بينيفيس لان الهدف الرئيسي ديال l'entreprise كما كنعرفوا هو لو بينيفيس هو المردوديه. وهذا الشيء غادي كتقراو بطبيعه الحال في الماركتينغ انترناسيونال. كتشوف بان لي زونتربريز انترناسيونال الا ما كانش المردوديه ما كيستقرش في دي بي في دي زوتر بي يعني كل ما كيهمهم انهم يربحوا. عندنا ثالثا لا رياليزاسيون دي زوبجيكتيف كوميرسيو. هاد لي ميسيون ديال من بين لي ميسيون ديال لو ديريكتور هو اللي كيرياليزي لنا دي زوبجيكتيف كوميرسيو اللي سبقنا قلنا بلو ريسبونسابل دي فونت هو اللي كيعطينا لي بلان بور رياليزي دي زوبجيكتيف وهو اللي كياسيري لنا لاكتيفيتي ديال لي فوندور. C'est bon. Deuxièmement, on a les missions d'un chef de vente, le responsable de vente, et la mission de coaching. Il faut bien le coach هو واحد السيد اللي كيعطينا des informations كيعلمنا واحد الحاجة كيكوتشينا يعني كيفورمينا وما إلى ذلك. كنلقاوها مثلا واحد الكوتش في السبور ولكن عندنا واحد ليكيب ثاني ناس في لونتربريز عندها واحد الكوتش ديالها. هاد الكوتش هذا شنو كيدير لهاد ليكيب هادي؟ بريميرمون عندنا ديكوبي اتريبيي دي سيكتور او فوندور يعني كيقسم لنا لي ديستونس كيقسم لنا لي ديستونس سيلون لي زوبجيكتيف. مثلا هاد انت سيدي هاد الفونتور غادي يحقق ليا قدا في هاد الريجيون هادي سي بون. كي اونكادري لينا ليكيب يعني كيشوف لنا هذا مع من غيتناسق هاد الفونتور مع من غادي يخدم مزيان الوقت ديالهم وما الى ذلك. كي انيمي كيحاول يخليهم دائما موتيفي وما الى ذلك. وغادي نقراو الموتيفاسيون بطبيعه الحال ابري الريمونيراسيون فورماسيون اي ريكروتمون. عندنا اوسي لا فورماسيون كيدير لهم دي فورماسيون وقلنا بان الانسبكتور دي فونت كي اسيوري على داك الكونترول ديال الفورماسيون دي فوندور يعني هاد الشيف دو فونت خصو يدير دي فورماسيون افيكاس. ابري عندنا كيكونترولي لنا بطبيعه الحال وكيجيري لينا داك لي بلان ديال لي زوبجيكتيف كيجيري لينا comment les vendeurs peuvent leur objectif peut être efficace dans quelle région, dans quel temps وما إلى ذلك. يعني على حسب الوقت على حسب الريجيون هو كي رياجي هو كي جيري هو كي كونترولي كل ما عنده علاقة بلي فونت لأنه هو وداك لو شيف ديكيب دي فونت سي بون. هاد لي ميسيون كاملين كيعطيونا واحد الريزولتا. responsable
de la formation suivie des objectifs de vente sur sa région. هي اللي ذكرنا بأن منين كيديكوبي لينا على حسب الريجيون، منين كيونكادري ويانيمي ويفورمي ويكونترولي، راه كيتسمى ريسبونسابل على داك ليكيب ديالو باش يرياليزي واحد البينيفيس ويرياليزي داك لي فونت سولون داك لي زوبجيكتيف اللي هو عطاهم في داك الريجيون اللي حددها هو. كان هذا فيما يخص لا فورس دي فونت. لا فورس دي فونت كما قلنا هي لونسومبل دي بيرسون كوميرسيال qui ont pour une mission ديال la prospection باش يشوفوا لنا لي فيزيت دي كليون، باش يشوفوا لنا لا ريشيرش دي كليون، اي اوسي بور واحد لو بينيفيس. لو ماناجمنت قلنا بانه كيجيريو لنا داك ليكيب، وقلنا بان لا فور دي فونت كتكون من دي ريسبونسابل اللي هما لو ديريكتور كوميرسيال، لو شيف دو برودوي، لو ريسبونسابل دي فونت اي لانسبكتور. اي ابري لي فوندور يمكن لهم يكونوا دي فورس دي فونت بروبر و دي فورس دي فونت ديليغي، غادي نتكلموا عليهم ان شاء الله في الفيديو اللي مورا هذا. ابري شفنا بان لي ميسيون ديالهم، وقلنا بان لي ميسيون ديال لو ديريكتور هو انه كيديفينا لي 4 بي وما الى ذلك. وشفنا ثاني لي ميسيون ديال لو شيف دو فونت بانه كيعطينا لي بلان باش نرياليزيوهم، باش نرياليزيو لي زوبجيكتيف، كي كونترولي لنا لي فورماسيون، كي انيمي، كي encadré. Je vous remercie pour votre attention. نتمنى نكون وصلت لكم البارتي الاولى فيما يخص لا فورس دي فونت، لوكاليزاسيون ديالها بطبيعه الحال، لي كومبوزيسيون ديالها اي لي ميسيون ديالها. ان شاء الله الفيديو اللي ماجي غادي يكون على لي زافونتاج لي زانكونفينيون اي اوسي لي فونكسيون دو لا فورس دي فونت وكل ما كيتعلق بالكوميرس. تلقاو في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.